أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. سبحان الله، ما شاء الله، بارك الله، الحمد لله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله. ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. سبحان الله. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. الله. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. صدق الله العظيم. ما شاء الله، الحمد لله. जब इस प्रोग्राम का इनेकाद हुआ और आज ये प्रोग्राम शुरू हुआ तो ये सोचना शुरू किया कि